مثلا كاين كيما هذه ثاني، تشوفوا الله يبارك. هذه موستونغ، هذه شوف الكوسانات يهبطوا كي تاع الصح. كاينه كيما هذه، راك تشوفوا. صلوا على رسول الله خوتي العزاز. نديرو فيديو واحد ويكون طويل خير من اللي نديرو زوج فيديوهات هادي وريناها لهم c'est bon. هذه اللي راهي قدامي نسيتها.